إذا طلعنا بننقصك يعني بننقصك ما بتعرف أنت. لك الله يوفقك قبل الشهر أسد. لك هون كل الأطفال عم تموت من الجوع والقرف. لك شو بدنا نساوي يعني أصرخ فديتك ساد الوهن والألم. هذه الجموع غثاء مسها الصمم. لا يسمعون لحق أنت تطلبه. واصل فديتك إن الصوت مغتنم. أصرخ فتلك جموع أدمنت خرسا غاصت قوائمها ينتابها سقم. أطلق نداءك عل الصوت يوقظهم. النائمون وسوح الحرب مضطرم. ما بين محنتنا ما بين مأزقهم إنا لنسأل في الما بين لا اقتسموا. لكنهم في ضياع تاه مقصدهم. لا أمة حفظوا لا عجزهم صرموا. هذه دمشق تلوك الحزن ليل أسن وكلنا في مصاب الشام متهموا. يا أمة العرب هل نامت نواطركم؟ إلى متى النوم والأوباش قد هجموا؟ من أمة الفرس جاءتنا جحافلهم. وأمة الروس ترضى أن يسال دمه. لو أن مجموعكم طاروا لنصرتها لأينعت شامنا ما مسها سأم. ما كان أحسن لو للدين عالمنا يفتي بمنع بكاء فعله عدم. هبوا لنصرة أطفال بلا خطب. من دون نصرتهم ليست لكم عصم. تنبو السيوف إذا ما هان حاملها. الغوطة اليوم حصن فوقه حمم. أين الجيوش التي كانت مجوقلة؟ هل أنها صدقت يوما بما زعموا؟ أصرخ بني فذي إيران تقصفنا وذاك بوتين تحلو عنده القمم. تجمع العرب في ميدان أكبرهم ودبجوا شجبهم للحق ما حزموا. وكان آخر شيء عندما طلبوا أن نضبط النفس كي نشقى بما رزموا. لو تبتغي الآن للأعراب منزلة لصح في وصفهم أن يوصف الصنم. يا أخواتي كرر صراخك هذا الصوت يجعلهم أعجاز نخل وقد خارت لهم همم. دمشق يا درة الأوطان أجمعها وحائط للبكاء المر مرتسم. تبقى القصائد عند البوح تجبرنا في عالم البغي يجد النوح لن نغمه.